وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم. ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء: يا رب يا رب، ومطعمه حرام، ومشربه حرام، وملبسه حرام، وغذي بالحرام فأنى يستجاب له. رواه مسلم. 20 नंबर हदीस के रावी बताएं। 20 नंबर हदीस के रावी कौन है? أبو مسعود عقبة بن عمرو الأنصاري البدري رضي الله عنه. हदीस की ही मुज़ाहिरा पेश करने के लिए रहीमुल्लाह 31 नंबर हदीस सुनाएं। الحديث الحادي والثلاثون. بسم الله الرحمن الرحيم. عن ابي العباس سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه قال: جاء رجل الى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، دلني على عمل اذا عملته احبني الله واحبني الناس. فقال: اذهب في الدنيا يحبك الله، وازهد فيما عند الناس يحبك الناس. حديث حسن رواه ابن ماجه وغيره بأسانيد حسنة.